اذا كنت دير sponsor باش تبيع les logements تاوعك مهما كانوا واجدين ولا على عامين باش يوجدوا، وممكن راك تستقبل les prospects 10، 15 وبالك 20 في النهار. شحال من les prospects هادوما اللي صح يقدروا يخلصوا وواجدين باش يسينيو درك؟ هذا هو ال chiffre الوحيد اللي يهم. واذا راك تجوز النهار تاعك تريبوندي على ناس فضوليين برك، كومباريو des prix ما يقدروش même pas يخلصوه، les prospects هادوما اللي jamais حيشريو وراهم ياكلوا في وقتك نعيطوا لهم اللا عملاء. donc اذا تتلاقى بهم بزاف وما حبوش ينقصوا، دير في بالك ماشي معناتها ال digital ما يمشيش. المشكل هو باللي ما عندكش un système يفلتري الشخص المناسب. ال système هذا هو اللي يخليك تلحق للشخص المناسب في الوقت المناسب وبال message المناسب باش يونجاجي معاك في وقت قصير، ونفس ال système يخليك تبعد على اللا عملاء باش تستثمر وقتك اكثر مع اللي صح شاري. وهذا ال système هو اللي مختصة به شركة شهراتي، شركة spécialisée في la génération des prospects في الجزائر. حنا ما نديروش sponsor برك، حنا نبنيو une machine تاع croissance. donc عمر ال formulaire اللي راهو لتحت، قول لي شحال عندك من logement للبيع وشنو هما المشاكل اللي عندك وشنو هو l'objectif تاعك. حنوريو لك exactement كيفاش راح نبنيو لك هذا ال système وكيفاش راح يولي ال projet تاعك من على 6 شهور. سلام.